بتعرفوا شو يا شباب؟ ما حدا منكم بحب لبنان قدنا. لحظة لحظة شوي يا حبيبي، لحظة. انت شو بتعرف اصلا عن لبنان؟ يا اخوان، نحن اللي قدمنا الدم والشهداء. خلص خلصنا حروب وقوات. يا اخوان، نحن اللي رجعنا عمرنا. انت شو انت نصكم غرقان بالسياسة ونصكم هربان برا. ايوه شو هربان؟ نفيونا يا حبيبي، ومع كل هالشي ما زحنا ولا سنتي عن خطنا. شو نفيوكم؟ نحن انحبسنا وتبهدلنا. Sorry شباب، بس هلا انتم كلكم بتحبوا لبنان؟ بتحب لبنان؟ حب صناعته.